يابا صباح الخير لان توني قعدت من النوم، ومساء الخير على اللي قاعدين قبلي. طبعا فنجان القهوة، بس ما احكي لكم على الاجواء. تريدون اشوفكم الاجواء؟ خلوني اشوفكم الاجواء. يعني فنجان القهوة هيك تلزم فنجان القهوة وهاي الاجواء. بس خلينا اشوفكم الاجواء، خلينا اشوفكم الاجواء. هاي يابا، بس انطوني رايكم، انطوني رايكم، شنو رايكم؟ شنو رايكم بهاي الاجواء؟ شنو رايكم؟ شنو رايكم بهاي الاجواء؟ حلوة شي؟ ويجي الكديش ابن الكديش، البعبوص الولائي والبعبوصة الولائية، شو يقول لي؟ برجع عرق. اجرب اجرب. واحد قاعد يشتم هذا النفس. تريد ترجعوا على الخيسة؟ تريد ترجعوا على الخيسة؟ والنوم منو بالخيسة؟ انتم بالخيسة؟ يعني دفعنا فلوس حلوة حتى نطلع نجي بهذا البلد، وتريد ترجعنا خزي ابن الخزي، كديش ابن الكديشة، كديشة هلم بغل، يريد يرجعني. جربان قذرين.